السنة دي كانت نار من كتر الأنيميات اللي نزلت، بين الأكشن اللي يخلي قلبك يدق بسرعة، الدراما اللي تكسر قلبك، والكوميديا اللي تخليك تضحك بالساعات. في الفيديو ده هنشوف مع بعض أفضل 10 أنيميات سنة 2025 حتى الآن. القايمة دي معمولة مخصوص عشان تلاقوا كل الأنواع اللي بتحبوها، سواء معارك، رومانسية، أو قصص تخليك تفكر كتير، كله موجود. قبل ما نبدأ ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب علشان تتابع معانا كل جديد. يلا بينا نبدأ العد التنازلي للتوب 10. في المركز العاشر معانا أنمي ساحر اسمه Secrets of the Silent Witch. القصة عن مونيكا، بنت عندها قوة سحرية جبارة، لكن على عكس كل السحرة اللي دايماً بيبقوا في مركز الأضواء، هي بالعكس تماماً. مونيكا شخصية انطوائية بتكره تتكلم قدام الناس، وبتحاول على قد ما تقدر تفضل مختفية عن الأنظار. الغريب إن بالرغم من طبيعتها الهادية، هي واحدة من أقوى السحرة في المملكة، ولأنها سايبة العالم فاكرها ضعيفة أو عادية، الناس ما بيقدروش حجم خطورتها الحقيقي. القصة هنا مش مجرد سحر ومعارك، لا، الموضوع فيه لايرز أعمق. الأنمي بيحكي لنا إزاي الإنسان ممكن يبقى عنده موهبة ضخمة، لكن شخصيته تمنعه إنه يبان. هتلاقي لحظات مؤثرة جداً فيها صراع داخلي لمونيكا بين إنها تفضل في الظل أو تستخدم قوتها وتواجه العالم، وده اللي بيخلي الأنمي مميز. مش بس الأكشن والسحر، لكن كمان الرسالة اللي وراه، إنك حتى لو هادي أو انتروفيرت ممكن تبقى عندك قوة تهز الدنيا. عشان كده Secrets of the Silent Witch يستاهل مكانه في قائمتنا النهاردة. في المركز التاسع معانا أنمي كلافاتس، والأنمي ده مختلف عن أي حاجة تانية في قائمتنا، لأنه بيحطنا جوه دماغ الشرير نفسه. القصة بتحكي لنا عن ملك شياطين خارق اسمه كليفاتس، اللي العالم كله بيكرهه وبيخاف منه. بس هنا بقى المفاجأة، الأحداث بتتروى من وجهة نظره هو. يعني بدل ما نتفرج على الأبطال اللي عايزين يهزموه، بنشوف إزاي هو بيشوف البشر، خطته، مشاعره، وصراعاته الداخلية. الأنمي ده بيخلي المشاهد يفكر، هو فعلاً وحش زي ما بيتقال؟ ولا ضحية للقدر اللي حوله للشيطان اللي شايفينه قدامنا؟ اللي شد الجمهور في كلافاتس إن في مزيج نادر بين الفانتازيا السوداوية والأكشن الملحمي والتحليل النفسي للشخصية. المعارك ضخمة ومليانة دم وتضحيات، لكن ورا كل ده في لايرز عن معنى السلطة، عن الوحدة، وعن العزلة اللي بيعيشها الشخص لما يكون الكل ضده. ولو بتحبوا أنميات بتخليكوا تتعاطفوا مع الشرير زي أوفرلورد أو كود جيس، يبقى كلافاتس لازم يكون في قائمتكم. في المركز الثامن عندنا أنمي رومانسي رقيق اسمه Fragrant Flower Blooms with Dignity. القصة هنا بعيدة عن السيوف والمعارك، وبتاخدنا لعالم المدرسة، الصداقات، والمشاعر اللي بتتفتح زي الورود. الأنمي بيحكي عن شاب عادي جداً، لكنه بالصدفة بيتقاطع مع بنت من طبقة راقية ومعروفة إنها مثالية في كل حاجة. هي جميلة، ذكية، شخصيتها قوية، لكن مع مرور الأحداث نكتشف إن ورا الكمال الظاهري ده في ضعف ومشاعر زي أي إنسان. اللي مميز هنا إن القصة مش بس رومانسية تقليدية، لا، الأنمي بيورينا إزاي العلاقات ممكن تبقى جسر بين عالمين مختلفين. الطبقات، الخلفيات، وحتى طريقة التفكير. المشاهد بتعيش مع الشخصيات رحلة مليانة مشاعر بريئة، مواقف كوميدية خفيفة، ولحظات رومانسية مؤثرة جداً. الجمهور حب Fragrant Flower Blooms with Dignity لأنه بيرجعك لذكريات المدرسة والحب الأول، البساطة، البراءة، واللحظات الصغيرة اللي بتسيب أكبر أثر. لو بتحبوا أعمال زي هوريميا أو My Dress Up Darling، ده الأنمي اللي هيخلي قلبكم يدق أسرع. في المركز السابع معانا واحد من أذكى وأمتع الأنميات اللي كملت بموسم تاني قوي جداً، The Apothecary Diaries. القصة بترجع تاني مع البطلة ماو ماو، البنت الذكية اللي قضت طفولتها في حارة صغيرة وسط روائح الأعشاب والطب. المرة دي الموسم التاني بياخدنا أعمق في عالم القصر الإمبراطوري، المؤامرات والأسرار اللي مستخبية ورا كل ابتسامة. الأنمي مش مجرد تحقيقات طبية، ده دمج عبقري بين الغموض، الدراما، والكوميديا الخفيفة اللي بتظهر في شخصية ماو ماو المميزة. هنشوفها بتكشف ألغاز عن السموم، الأدوية، والأمراض الغريبة، لكن كمان هنتعمق في العلاقات المعقدة اللي بتربطها بالشخصيات التانية، خاصة جينشي اللي كل مشهد بينهم فانز يولعوا نظريات.
الجمهور حب The Apothecary Diaries Season 2 لأنه مش بس أنمي ألغاز، لكنه بيقدم تجربة فريدة فيها شوية تعليم، شوية ضحك، وشوية لحظات تشدك وتخليك تقول هو إزاي محدش لاحظ التفاصيل دي غيرها. وده اللي بيخلي الموسم التاني مش مجرد تكملة، لكن ترقية للقصة كلها. في المركز السادس معانا أنمي دندان اللي رجع بموسم تاني أكثر جنان وإثارة. الموسم الأول كان مليان لحظات مجنونة ما بين الأرواح، الكائنات الفضائية، والمعارك اللي بتقلب من رعب الأكشن لكوميديا في ثواني. الموسم التاني مكمل بنفس الطاقة، لكن المرة دي الأحداث بتكبر أكتر والمعارك بتبقى أعنف وأضخم. الشخصيات اللي حبيناها في البداية زي أوكاران ومومو بيرجعوا، والعلاقة بينهم بتاخد خطوات جديدة وسط الفوضى كلها. الجمهور حب دندان لأنه مزيج مش طبيعي، ستايل رسم مجنون، أحداث unpredictable، وأجواء بتخليك مش عارف تضحك ولا تتوتر. والموسم التاني مش بيقل أبداً، بالعكس ويرفع المستوى أكتر سواء في الجرافيكس أو في القصة. لو كنتوا فاكرين إن الموسم الأول كان بيك الجنون، استنوا بس تشوفوا إيه اللي جاي في الموسم التاني. فعلاً دندان بيأكد إنه واحد من أمتع الأنميات الجريئة في السنوات الأخيرة. في المركز الخامس معانا أنمي جاتشياكوتا، واللي بجد قدر يثبت نفسه كواحد من أجرأ وأكتر الأعمال تميزاً في السنة دي. القصة بتبدأ في عالم غريب مليان تفرقة وظلم. الطبقة الغنية عايشة رفاهية، بينما الناس التانية مرمية في الكمامة تحت حرفياً، مجتمع بيعتبرهم نفايات بشرية. وسط كل ده بنقابل البطل رودو، شاب اتولد في العالم السفلي، شخصيته جامدة ومليانة غضب بسبب الظلم اللي شايفه حوالينه طول حياته. الأحداث بتاخد منحنى خطير لما يتهموه ظلم في جريمة قتل ويتحكم عليه بالنفي للساحة اللي تحت الأرض. هناك بيكتشف عالم جديد مليان وحوش غريبة وتحديات قاتلة، ومن هنا بتبدأ رحلته في القتال عشان يثبت براءته ويكسر النظام الفاسد اللي بيميز بين البشر. اللي بيخلي جاتشياكوتا مميز فعلاً هو أسلوب الرسم الفريد اللي جاي من مساعد المانجاكا العظيم أتسوشي أوكوبو، مؤلف سول إيتر وفاير فورس. الستايل البصري مجنون، مليان تفاصيل وحيوية بتفلي كل مشهد لوحة فنية. الجمهور حب الأنمي لأنه دمج قوي بين الأكشن الدامي، الدراما العاطفية، والنقد الاجتماعي. في المركز الرابع معانا الأنمي المنتظر جداً لورد اوف ميستريز، العمل اللي واخد من رواية صينية مشهورة جداً بنفس الاسم، واللي قدر يخلق لنفسه قاعدة جماهيرية ضخمة حتى قبل ما يتعرض كأنمي. القصة بتحصل في عالم فيكتوري غامض مليان تكنولوجيا شبه الثورة الصناعية، لكن في نفس الوقت في طقوس سحرية سرية ومنظمات غامضة. بنقابل البطل كلين مورياتي، شاب عادي في الظاهر لكنه بيتورط في سلسلة من الأحداث الغريبة بعد ما يكتشف قدرات مرتبطة بحاجة اسمها بوشنز. الموضوع هنا مش مجرد سحر أو قوة خارقة، لأ، ده نظام معقد جدا مبني على مراتب، وكل ما البطل يترقى في المراتب دي كل ما يقرب أكتر من أسرار الكون، بس كمان يقرب من الجنون. وأن كل رتبة مش بس بتدي قوة، لكن كمان ليها ثمن خطير ممكن يغير شخصيته للأبد. لورد اوف ميستريز بيتميز بالجو الغامض اللي بيخليك دايماً على أعصابك. في مؤامرات سرية، منظمات بتلعب من ورا الكواليس، أعداء مش دايماً واضحين، وأهم حاجة إن القصة كلها مبنية على ألغاز وألغاز لازم المشاهد يحلها مع البطل. المركز الثالث مش محتاج مقدمات، سولو ليفلينج راجع بموسم تاني ناري بعد ما كسر الدنيا في موسمه الأول. من أول إعلان عن الجزء الجديد والناس مش قادرة تستنى، وكل التوقعات بتقول إنه هيكون أضخم وأعنف بكتير من اللي شفناه قبل كده. الأحداث بتكمل مع بطلنا سونج جين وو، اللي بدأ كأضعف صائد وحوش في العالم، لكن دلوقتي بقى الشادو مونارك، واحد من أخطر الكائنات على وجه الأرض. في الموسم الثاني هنشوف انتقاله من مجرد صائد بيكافح عشان يعيش لحاكم جيوش الظلال اللي بيهز عروش الملوك. الأنمي هيغوص أكتر في الحرب بين الصيادين والوحوش، وهنتعرف على أبعاد جديدة من عالم البوابات جيتس، وهنشوف قوة مرعبة بتتحرك من ورا الكواليس. والأهم من كده إن جين وو نفسه هيواجه تحديات وجودية، أسئلة عن هويته وإن كان لسه إنسان ولا بقى حاجة أكبر وأخطر. الجمهور حب سولو ليفلينج لأنه جمع بين الأكشن المجنون، الشخصيات الكاريزمية، والتحول البطولي اللي بيخليك تعيش كل لحظة مع البطل.
والموسم الثاني جاي بأركات من المانجا اللي اتوصفت إنها من أعظم لحظات السلسلة. باختصار، لو الموسم الأول كان مجرد بداية، فالموسم الثاني هو الانفجار. المركز الثاني معانا هو To Be Hero X، واللي ممكن نقول عليه الأنمي اللي محدش كان متوقعه، لكنه فجأة بقى حديث الكل. السلسلة دي معروفة بجنونها الكامل، خيال بلا حدود، ومزيج غريب جدا بين الكوميديا السوداء، الأكشن، والدراما اللي بتضربك في قلبك من غير ما تاخد بالك. في الجزء الجديد To Be Hero X بيرفع الرهان لدرجة غير مسبوقة. القصة بتدور حوالين أبطال مش تقليديين خالص، شخصيات غريبة الأطوار، لكنها في الآخر بتواجه قوة ضخمة بطرق مش هتلاقيها في أي عمل تاني. وميزة To Be Hero دايماً إنها مش بس بتضحكك أو تضحك عليك، دي كمان بتفاجئك بلحظات عاطفية تقيلة بتخليك تقول إزاي حاجة مجنونة كده قادرة تلمسني للدرجة دي. الجمهور حب الأنمي ده لأنه مش بيخاف ياخد مخاطر، بيكسر القواعد، يتهكم على الكليشيهات، وفي نفس الوقت يقدم لك مشاهد أكشن ملحمية جداً بأسلوب بصري مختلف تماماً. الموسم ده تحديداً متوقع إنه يوسع العالم أكتر، ويدينا أبعاد جديدة لشخصية البطل، وكمان يزود مستوى الرسومات والتحريك لمستوى يليق باسم السلسلة. To Be Hero X مش مجرد أنمي، ده تجربة. وأخيراً المركز الأول معانا، واللي بيعتبر أكتر أنمي الناس متحمساله في السنة دي، تاكوبيس أوريجينال سين. العمل ده واخد ضجة غير طبيعية لأنه بيقدم حاجة مختلفة تماماً عن اللي متعودين عليه. القصة مظلمة، مليانة ألغاز، وصراع نفسي عميق يخليك طول الوقت مش فاهم إيه الصح وإيه الغلط. بيحكي لنا عن شخصية غامضة جداً اسمها تاكوبي، واللي عايش في عالم فاسد لدرجة إن مجرد إنك تحاول تبقى إنسان كويس بيتحول لجريمة. ومع كل خطوة بنكتشف خطايا الماضي اللي بتطارده والقرارات اللي غيرت مصيره بشكل مأساوي. الأنمي ده مزيج بين دراما نفسية، فانتازيا سوداوية، وأسئلة وجودية تقيلة جداً. يعني إيه الذنب الأصلي؟ هل الإنسان محكوم عليه بالشر ولا عنده فرصة دايماً يختار طريق تاني؟ الجمهور متحمس له مش بس علشان قصته العميقة، لكن كمان علشان الإنتاج. الاستوديو ورا العمل ده مستعد يقدم لك تحريك سينمائي، ألوان قاتمة تخليك غرقان في الأجواء، وموسيقى تصويرية تقيلة تعيشك كل لحظة توتر. علشان كده مش غريب إنه يتربع على عرش قوامة أفضل أنميات السنة. ويا سلام يا جماعة، كده خلصنا قائمتنا لأفضل 10 أنميات لسنة 2025، من المغامرات المليانة أكشن، لقصص الحب المؤثرة، للدراما النفسية اللي بتخليك تفكر بالليل قبل ما تنام. أنا متأكدة إن أي أوتاكو هيلاقي نفسه في واحد على الأقل من الأعمال دي. يمكن اتفاجئت ببعض الاختيارات، ويمكن لقيت أنمي كنت مستنيه بقوة. دلوقتي الدور عليكم، قولي في الكومنتات، هل شايفين إن في أنمي كان لازم يدخل قائمتنا وما دخلش؟ فلو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناة وفعل الجرس عشان ما يفوتكش أي حاجة. أشوفكم في الفيديو الجاي.